عليكم بنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. وقبل يا لاله مولاتي ما نبدا معاكم هادشي اللي نوريكم ويجيكم غريب وتقولوا حسنا موالفه في الطبخ ودابا شنو هادشي كتبين لنا. اييه اختي، غادي نوريك هاد المشتريات ديالي في هاد رمضان، اي وحده غادي زعما تستافد منهم. وقلت علاش لا، انا استفدت منهم في الدار ديالي، وقلت علاش لا ما نقولهاش للاخوات لصحاباتي وحبابي واي واحد. والله العلي العظيم ما عندي علاقة تقولوا زعما اشهار ولا راه قال لها شي واحد ديري اشهار، ولا راه خوتي الحاجة صدقات زوينة و déjà خديت منها العجانه وصدقات لي الحاجة زوينة. وريتكم البنات والله العظيم الا حاجة زعما اش نقول لك، الا خديتو حاجة غتصدق لكم بثمن. انا كنجمع من جوميا كلشي وكنجيبو كيصدق ليا الثمن، والتالي عاد نقولوا شنو كاين. خديت البنات، مشيت من ال site ديال جوميا وخديت 4 ديال البياسات. اش نقول لكم، فنين ونتمناكم البنات، نتمنى تتابعوني. نسبقوا بالنسبة لل hachoir البنات، هانتوما ال hachoir فيها 3 ديال باش كان كيصلح اللحم، كيصلح اللوز، كيصلح داك التخربيق ديال المكسرات واللحوم. اكثر هي اللحوم البنات. هانتوما غادي نفتح نوريكم حاجة. بالنسبة لهذه راه الغطايه ديالها البنات، بحال ملي كديروا شي حاجة ديال يعني كديروا شي حاجة ما كطيرش. هادو ديال البنات باش ملي كتحطوا الكاس ما كيبقاش يزلق. هادي يعني الفوقانيه ديالها باش كطحني، ولكن بياسات يعني ماشي داكشي عشوائي ولا. هانتوما راها فيها جوج، هادي الاولى ديال inox وانا نجبد، وهادي ديال الدجاج. هانتوما شوفوا البنات راه تبارك الله والله العظيم الا فنه القهوة البنات. هانتوما القطاره ديال القهوة البنات، والله العظيم هاد النوع هذا وراتو لي الصديقة ديالي، كنت ناخذ واحد النوع ولكن ملي وراتني هذا وصدق لها خديت بحالها. هانتوما خديت هبطت المرجانه البنات، ولكن لقيتها الصراحة غير. هانتوما كتهز 6 ديال الكيسان صافي. هانتوما شوفوا، كديروا اولا كديروا الماء هنايا، ثانيا كديروا القهوة هنايا. هانتوما كديروا القهوة في هاد الصفايه. هانتوما البنات، وهنايا هذا الكاس كيبقى يتقطر فيه القهوة صافي. هذه بالنسبة للعصره ديال القهوة. وندوزو لحاجة اخرى اللي مهمة، واي واحد يدخل يسولني كما سولت عليها الناس، خليكم معايا. وهذه هي البنات اللي كنت مني الصراحة ناخذها والله العظيم، محبوبه الجماهير. اش نقول لكم، ماركة زوينة زوينة زوينة. هانتوما غادي نفتحها يعني حاجة بحاجة. هانتوما شوفوا وتبعوا معايا ديال الشباكيه. والله خوتي امنيتي شحال هادي الصراحة كنت كندير هذا اللي كيكون مثقب. بالنسبة لها ديال البنات هانتوما كيدفوها في ميكا، ما تلقاو داك الثقب كتقولوا راه لا، هادي راه ميكا. هانت النوع البنات واحد النوع ما يصدي ما حتى شي حاجة. انا ما الصراحة ما زعمتش ناخذها، ولكن ملي خداوها الناس وقالوا لي من جوميا كتصدق زوينة خديتها البنات. تبعوا معايا وخليكم معايا. هانتوما البنات بالنسبة لهادي، هانتوما هادي راه كتخرج داك النوع ديال السباكيتي او رزة القاضي او داك بشنيخه، يعني غادي نحتاجها في هاد رمضان. وعندي الاخرى هانتوما بالرجيلات ديالها البنات. هانتوما بالرجيلات ديالها نوع غزال. هاد الشيء اللي كتشوفوه البنات، هاد الميكا كاملة الزرقاء راه تيتحيد، وهاد البيضة يعني هانتوما راه كيلفوها. ها هي الا تبان لكم راه كيلفوها باش ما كتقاس حتى بشي حاجة. ها انتم نوع زوينة البنات. ها انتم هادو الرجيلات ديالها. سيري معايا اختي، سيري وخليكي معايا. ونمشيو يا اختي للمكنسه الكهربائية. صراحة شحال هادي انا فرحانة ما نكذبش عليكم، فرحانة درتها في الدار ديالي، لان ما نكذبش عليكم قتلوني هادوك اللي كتقولوا لهم bye bye او ديك ال rouleau ديال الميكا كل مرة كنلوح وحده كتعمر بالشعره البنات، وكنبقى نفكها والله العظيم الا كتعوج صافي كتضيع صافي. اضطريت ناخذ يا اختي المكنسة الكهربائية. هانتوما النوع ديالها اللي خديت، الاثمنه غادي نقول لكم حاجة. صافي البنات انا جبتها. بالنسبة لهذه صافي هانتوما، انا هذه هانتوما مع ال prise كيعطيوه طويل، لان فين ما كانت شي حاجة يعني الا ما كانتش الاخرى ديال الضوء قريبه عندك كتبعدي ماشي مشكل، ولكن ال prise طويل. هانتوما صافي غادي نركبها قدامكم. هانتوما البنات من بعد ما ركبتها هانتوما شوفوا عرفتي زوينة هذه اللي عجبتني البنات. عاد راه ما ركبتهاش مزيان، خصها. تزير مزيان. انا غير كنوريكم دابا هذه عملية البنات كتصلح الزرابي، راه طويل الاخر ديالها ما بغيتش نبين وجهي. هادشي اللي كاين البنات بالنسبة للحويجات شاركتهم معكم. خليكم معايا نوريكم اللي شريت قبل وقلت لكم خليكم معايا. هادو البنات اللي قلت لكم قسما بالله العظيم رمضان دخل الينا. عرفتي هادو اللي خديت من جوميا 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 نسديش عليا. هادو خديتهم البنات هما ال hachoir واحد التخربيق ديال الضو. عرفتي اش نقول لكم، عجانه غزاله غزاله 7 يطرو البنات والله العظيم الا عرفتي فنين. ومني مشيت انا عندهم المرجان لقيت ثمن باهظ صراحة الله. خديتهم راه دابا شي 3 سنين وهي عندي ولا 4 سنين. عرفتي فنه البنات، فنه فنه العجين الملاوي اي حاجة اللي كيكل اي حاجة. هذا هو المشتريات ديالي البنات في جوميا. هانتوما صافي البنات داكشي اللي وريته لكم وماشي اشهار، كنقولها ونعاودها اخوتي راه ماشي اشهار. راه اللي بغات زعما تجيب حويجات من جوميا، انا هادشي اللي كله اللي جبت به يعني كل واحد والثمن ديالو. انا نقول لكم واي حاجة غادي نخلي لكم البنات الثمن. انا بغيت نقول لكم الثمن هنا حاجة حاجة، ولكن الفيديو البنات كيطوال عليا وما كيتفرجش ملي كيلقى بنادم يعني سميتو الفيديو طويل ما كيتفرجوش فيه. غادي نخلي لكم الاثمنه يعني في التعليق الاول غادي تدخلوا وتلقاوه. نتمنىكم تبقاو على خير وشكرا لكم بزاف. وكنقولها ونعاودها راه ما كندير لا اشهار لا والو. اللي بغات تدخل شي حويجه للدار ديالها وقلت علاش لا ما نشاركش. تبقاو على خير و bye bye.